بيبتدي الفيلم بشاب اسمه نيت وهو مربوط في مجموعة صناديق خارجة من طيارة، فبيحاول نيت ان هو ينقذ نفسه وبيكون في مجرمين بيحاولوا يقتلوه، فبيهرب منهم وبيطلع الطيارة في اخر لحظة، ولكن لسوء الحظ بتيجي عربية وبتخبطه وبيقع من الطيارة. بنروح بعد كده للماضي من 10 سنين وبنشوف نيت ومعاه اخوه اللي اسمه سام وبيحاولوا يسرقوا متحف في نيويورك. فبينبهر سام لما بيشوف اول خريطة في العالم وبيقول لنيت ان الخريطة دي فيها كنز مفقود من مئات السنين وان هو حلمه يلاقي الكنز ده في يوم من الايام. فبيحاول سام ان هو يسرق الخريطة، ولكن فجأة بيجي امن المتحف وبيقبضوا عليهم، فبياخدهم رجال الامن للمكان اللي هم عايشين فيه وبيقولوا للراهبة المسؤولة عنهم انهم هيسامحوا نيت لانه سنه صغير، ولكن لازم يقبضوا على سام. فبتقول الراهبة لسام يطلع يجهز هدومه عشان يروح مع رجال الامن، فبيطلع سام لاوضته عشان يجهز هدومه فعلا وبيروح نيت وراه عشان يودعه، ولكن بيلاقي سام اخوه بيحاول يهرب، فبيديله سام السلسلة بتاعته وبيوعده ان هو هيجي ياخده ويعيشوا مع بعض، وبعدها بيسيبه وبيمشي. بنروح بعد كده للوقت الحاضر وبنشوف نيت وهو في طريقه للشغل وبيكون بيشتغل نادل في بار، فبتيجي بنته وبتطلب منه مشروب، فبيحاول نيت ان هو يفتح كلام معاها وبيكلمها عن تاريخ المشروب ده، فبتحرجه البنت دي وبتاخد منه المشروب عشان تقعد بعيد عنه. وبعد شويه بيروح نيت للبنت دي مره تانية وبيحاول يفتح معاها كلام، فبيستغل الموقف وبيساعدها عشان تولع سيجاره وبيسرق السيجار بتاعها من غير ما تحس، وبعدها بيسيبها وبيروح ينظف ترابيزات البار. واثناء ما كان بيشتغل بيقول له واحد اسمه سولي ان طريقته في السرقه ذكيه جدا، خصوصا لانه حلل شخصيه البنت قبل ما يسرقها. وبيبدا هنا سولي يعرفه على نفسه وبيعرض عليه كمان ان هو يشتغل معاه، وبيقول له ان هو لو اشتغل معاه هيشوف اماكن عمره ما شافها، ولكن نيت بيرفض وبيطرده بحجه ان البار هيقفل. فبيقول له سولي ان دي فرصه ما تتعوضش وبيسيبه وبيمشي. وفجاه بيكتشف نيت ان السوار اتسرق منه وبيلاقي في جيبه الكارت بتاع سولي، فبيفهم ان سولي هو اللي سرق السوار وبيفهم ان هو اتضحك عليه. وبعد ما بيخلص شغل بيقرر نيت ان هو يروح لعنوان سولي اللي في الكارت عشان ياخد منه السوار، فبيخبط في حارس الامن بتاع بيت سولي وبيكون طبعا قاصد عشان يسرق منه مفاتيح البيت. فبيدخل البيت وبيلاقي كتب تاريخيه بتتكلم عن الاثار، وبيلاقي الخريطه اللي اخوه سام كان بيقول له عليها واللي بتشير الى وجود كنز مفقود. وفجاه بيجي سولي وبيقول له ان هو حضر له المشروب المفضل بتاعه وتوقع ان هو هيجي عشان يرجع السوار، وان السوار موجود في درج المكتب بتاعه. فبياخد نيت السوار وبيكلمه عن الخريطه وبيقول له ان الخريطه دي بتدل على وجود كنز مفقود لقبطان سفينه مشهور اسمه الكانو، وان السفينه بتاعته اتهاجمت من القراصنه، فاضطر القبطان الكانو ان هو يخفي الكنز بتاعه عشان ما حدش يسرقه، ولكن كل دي قصه مش اكتر. فبيقول له سوري ان القصه دي حقيقيه والكنز ده قيمته بتعادل 5 مليار دولار، وبيبدا يوريه كتب قديمه عن رحلات استكشافيه للبحث عن الكنز. فبيساله نيت هو عرف المعلومات دي ازاي، فبيقول له ان هو كان صديق اخوه سام، وعشان يثبت له كلامه ده بيوري له صورته مع سام وبيقول له انهم كانوا بيتعاونوا مع بعض عشان يلاقوا الكنز، ولكن فجاه سام اختفى ومحدش يعرف مكانه، وبيعرض عليه ان هو يساعده في البحث عن الكنز بحجه ان هو ممكن يلاقي اخوه. فبيرفض نيت وبيقول له ان هو مش واثق فيه، وبعدها بيسيبه وبيمشي. ولما بيروح البيت بيفتح نيت الرسائل اللي اخوه سام كان بيبعتها له وبيكون متاثر لانه مفتقده، فبيقرر ان هو يدور عليه. فبيكلم سولي وبيقول له ان هو موافق ومستعد يساعده في رحله البحث عن الكنز. تاني يوم بيتقابلوا وبيقول له سولي ان الغرفه اللي فيها الذهب بتتفتح بمفتاحين، المفتاح الاول كان مع قبطان السفينه والتاني مع الطاقم، ولحسن الحظ هو معاه مفتاح القبطان، ولكن المفتاح التاني مش معاه وهيتعمل عليه مزاد علني. علشان كده الخطه هي انهم يسرقوا المفتاح من المبنى اللي فيه المزاد، ومهمه نيت ان هو يقطع الكهرباء عن المبنى عشان يسرقوا المفتاح من غير ما يواجهوا صعوبات. وبعد شويه بيبدا نيت يخطط لسرقه المفتاح فعلا، وبيجمع معلومات عن سوري عشان يكون عارف هو بيتعامل مع مين. فبيكتشف ان هو كان طيار في الجيش واتقبض عليه بتهمه سرقه متحف بريطانيا. فبيعرف نيت هنا ان سولي مش سهل. تاني يوم بيروح لبيت سولي عشان يروحوا المزاد وبيستعدوا لمهمة سرقة المفتاح. فبيسأله نيت عن السبب اللي خلاه يختاره هو بالتحديد في رحلة البحث عن الكنز، فبيقول له ان هو معجب بمهارته في السرقة، بالاضافة ان هو عنده معلومات كتير عن التاريخ. وبالليل بيروحوا المزاد فعلا، فبيشوف نيت واحدة بتشاور له من بعيد، فبيقول له سولي ان دي تبقى باردوك رئيسة عصابة في لندن، وبينصحه انه لما يشوفها يبعد عنها. فبيلاحظ نيت ان باردوك جاي عليه، فبيعمل بنصيحة سولي وبيمشي عشان ينفذ خطته. فبتيجي باردوك وبتقول لسولي ان هي عارفة ان هو بيخطط لسرقة المفتاح، ولكنها مش هتسمح له بكده. فبنكتشف انهم يعرفوا بعض وبيتنافسوا على سرقة المفتاح. في الوقت ده بيروح نيت عشان يتفرج على المفتاح، فبيجي واحد اسمه سانتياغو وبيقول له ان المفتاح ده اتصنع في برشلونة في القرن ال16، وان عيلته كانوا بيدوروا عليه من وقت طويل، عشان كده هو مستعد يدفع ملايين عشان يكسب المزاد ده وياخد المفتاح. فبيقول له نيت ان هو بيحب جمع التحف وعاوز يحتفظ بالمفتاح،
وبعد شويه بيبدا نيت خطته عشان يدخل غرفه التحكم ويفصل الكهرباء عن المبنى. فبتلاحظ باردوك ان نيت بيخطط لحاجه وبتؤمر رجالتها انهم يراقبوه. فبيدخل نيت غرفه التحكم وبيدور على كابينه الكهرباء. فبيجي واحد من رجاله باردوك وبيضربه. على الجانب الاخر بيبدا المزاد على المفتاح وبيوصل المزاد ل 3 مليون دولار. وبيكون سانتياغو مهتم ان هو يكسب المزاد عشان ياخد المفتاح، وده لانه بيدور على الكنز هو كمان. فبيحاول سولي ان هو يماطل في الوقت ويدخل المزاد لحد ما نيت يقطع الكهرباء، ولكن نيت بيكون في ورطه كبيره وبيحاول يهرب من الحراس. فبيضطر ان هو ينط على اعمده النور اللي في السقف عشان يحاول يبعد عنهم. فبيقع نيت على الارض وبيكون المسؤولين عن المزاد قلقانين جدا وحاسين بالخطر. فبيلغوا المزاد وبيشيلوا المفتاح في شنطه قبل ما يتسرق. وفي الوقت ده بيتنكر سولي في زي الامن وبياخد الشنطه اللي فيها المفتاح وبيخرج من المبنى وبيروح يركب عربيته. فبيتفاجئ ان نيت هرب هو كمان. فبيتضايق نيت عشان سولي هرب وسابه لوحده. فبيوري له سولي المفتاح وبيقول له ان اهم قاعده لازم يتعلمها هو انه يعتمد على نفسه ويخلص نفسه من اي مشكله. فبياخد نيت المفتاح وبيكون فقد الثقه في سولي بعد اللي حصل ده. فبيقول له سولي انهم هيسافروا لمدينه برشلونه في اسبانيا عشان ده المكان اللي فيه الكنز. تاني يوم بيكونوا في طريقهم فعلا لمدينه برشلونه. فبيفتح نيت مذكرات القبطان الكانو وبيقول لسولي ان الكنز مش في مدينه برشلونه، ولكن اكيد في حاجه سريه اخفاها القبطان في المدينه، لان المذكرات بتاعته بتوضح ان اخر مكان كان فيه القبطان كان في الفلبين، وده معناه ان ممكن يكون الكنز هناك. وبعد شويه بيوصلوا لمدينه برشلونه وبتيجي بنت اسمها فريزر وبتزعق لسولي عشان سافر من غير ما يقول لها. وبعدها بتواجه كلامها لنيت وبتقول له ان سولي ده شخص مخادع جدا وبتنصحه ما يثقش فيه، وبعدها بتسيبهم وبتمشي. فبيقول له سولي ان فريزر تبقى شريكته في رحله البحث عن الكنز وانه معاها المفتاح التاني. فبيطلب منه يتاكد ان المفتاح في شنطته لان فريزر حراميه شاطره جدا. فما بيلاقيش نيت المفتاح في شنطته وبيجري ورا فريزر. فبتهرب منه وبتروح تركب العربيه بتاعتها قبل ما يمسكها. فبيجي نيت وبيمنعها ان هي تمشي وبيقول لها ان مذكرات القبطان الكانو اللي يبقى صاحب الكنز فيها علامه مميزه لشجره، والعلامه دي بتدل على المكان اللي اتحرك فيه. فبتتجاهل فريزر كلامه وبتقول له ان هي مش مهتمه باي حاجه من اللي هو بيقولها. فبيقاطعها هنا سولي وبيقول لها ان هو مش هيمنعها تمشي، ولكن في النهايه هي مش هتعرف مكان الكنز لانها مش معاها المذكرات. فبتغير فريزر رايها وبتقرر ان هي تتعاون معاهم. فبيبدا يتكلم نيت وبيقول لهم ان علامه الشجره اللي في المذكرات بتدل على كنيسه سانت ماريا. وبعد شويه بيروح الكنيسه وبينبهر سولي لما بيكتشف ان كلام نيت صح، وهو ان القبطان دخل الكنيسه فعلا واكيد في حاجه سريه مخفيه جواها. فبتقول لهم فريزر انهم لازم يدخلوا الكنيسه بكره عشان هيكون في قداس وكل الراهبات هيكونوا مشغولين، وبالتالي هيقدروا يدوروا على اللي هم عايزينه من غير ما حد يمنعهم. وفي الوقت ده بيكون سانتياغو في برشلونه وبيقابل باردوك عشان يتعاونوا في رحله البحث هم كمان عن الكنز. فبيقول لباردوك ان رجالته شافوا سولي في كنيسه سانت ماريا عشان كده لازم تراقبه وتاخد منه المفاتيح. وفي الوقت ده بتكتشف فريزر ان نيت يبقى اخو سام اللي كان بيشتغل معاهم. فبتسأل سولي لو كان قال لنيت اللي حصل لاخوه، فبيبقى واضح كده ان في سر عن سام. تاني يوم بيروحوا الكنيسة وبيقول لهم سولي انهم لازم ينفصلوا عشان يدوروا على المكان اللي بيدخل فيه المفتاحين. ولما بينفصلوا فعلا بيلاحظ نيت ان في ألبوم صور شبه الصور اللي اخوه سام كان بيبعتها له. فبيفهم ان الكنيسة دي فيها لغز بيوصل الكنز، وبيلاقوا خريطة مرسومة على الارض بتوصل لقابو مغلق. فبيروحوا هما التلاتة للقابو ده وبيلاقوا تمثال راهبة. فبيحركوه فبيظهر المكان اللي هيدخلوا فيه المفتاحين. ولما بيدخلوا المفتاحين بيكتشفوا النفق تحت الارض. فبيقرر نيت ان هو يدخل النفق هو وفريزر، وبيدي سولي واحد من المفاتيح وبيقول له انه لازم يفضل موجود هنا عشان يساعدهم لو حصل حاجه في النفق. وبيشغل لسولي تطبيق عباره عن خريطه عشان يعرف تحركاتهم ويتحرك معاهم اول باول. وبعدها بينزلوا النفق وبيخرج سولي من الكنيسه عشان يمشي وراهم من خلال التطبيق. ولكن لسوء الحظ بتكون باردوك ورجالتها مراقبينه، وبتؤمر رجالتها يراقبوا نيت في حين ان هي هتمشي ورا سولي وتراقبه بنفسها. وفي الوقت ده بيكتشف نيت نفق تاني بيوصل لبار تحت الارض. فبيروحوا البار وبيتفاجئوا ان رجاله باردوك بيدوروا عليهم. فبيحاول نيت ان هو يشغل رجاله باردوك وبيعمل حريقه في البار. وبتلاحظ فريزر ان في نقش غريب مرسوم على الحيطه. فبتحاول ان هي تفك لغز النقش ده، ولكن فجاه بيجي واحد من رجاله باردوك وبيضربوا نيت بالازازه اللي معاه. في الوقت ده بتحفر فريزر على النقش لحد ما بتلاقي مدخل للمفتاح، وبتفتح بوابه صغيره. فبتدخل فيها وبتنادي على نيت عشان يهربوا من رجاله باردوك. فبيدخل نيت وراها وبيلاقوا نفسهم في محطه الصرف الصحي اللي تحت الارض، وفوقيهم مدخل للمفتاح اللي معاهم. فبتدخل فريزر المفتاح وفجاه بيلاقوا المكان بيتملي ميه ومفيش اي منفذ عشان يخرجوا. فبيتوتر هنا نيت وبيتصل على سولي وبيقول له انه اكيد في مدخل للمفتاح اللي معاه. في نفس الموقف
الموقع اللي هم فيه، وإن المدخل اللي عنده هو السبيل الوحيد عشان ينقذهم من المية. في الوقت ده بيكون سولي في مطعم واللي بيكون في نفس الموقع اللي نيت فيه، فبيلاحظ المدخل بتاع المفتاح، ولكن المدخل بيكون متغطي بلوح ازاز، فبيحاول يكسر الازاز، ولكن فجأة بتيجي بردوك وبتهدده عشان يسلمها المفتاح، فبيرمي المفتاح على الارض وبيخطف منها المسدس وبيضرب نار على لوح الازاز. على الجانب الآخر بتكون المية محاوطة نيت وفريزر وبيكونوا قربوا يغرقوا، فبياخدوا نفس عميق وبينزلوا تحت الأرض وبيضطروا إنهم يثقوا في سولي عشان ينقذهم. في الوقت ده بيتخانق سولي مع بردوك وبيشيلها ويرميها على لوح الإزاز وبيكسره، وبياخد المفتاح وبيحطه في المدخل عشان ينقذ نيت وفريزر. وبالفعل بتتفتح البوابة اللي فوقيهم وبيطلع نيت من المية في آخر لحظة، ولكن بيتفاجئ إن فريزر غرقت، فبينزل المية مرة تانية وبينقذها في آخر لحظة، فبتشكره فريزر عشان أنقذها وبياخدوا المفتاح وبيكملوا طريقهم. وبيوصلوا لبوابة تانية وبيحاولوا يدخلوا المفتاح اللي معاهم، لكن البوابة دي بتتفتح بالمفتاحين مع بعض، فبيوصل لهم سولي من خلال التطبيق اللي معاه وبيحاول يفتح غطا الصرف الصحي عشان ينزل لهم، فبتطلب منه فريزر انه يحذف لهم المفتاح اللي معاه، فبيحذف لهم المفتاح فعلا وبيدمج نية المفتاحين مع بعض وبيفتحوا البوابة، فبيلاقوا نفسهم في غرفة تخزين رومانية عمرها 2000 سنة، وبيلاقوا فازات كبيرة وبيفتكروا ان جواها الكنز، فبيكسروا الفازات وبيلاقوا فيها ملح كان بيستخدمه الرومانيين، ولكن بيكتشف نيت خريطة رسمها القبطان الكانو صاحب الكنز، فبيفتح الخريطة وبيقول ان الكنز مكانه الحقيقي في جزيرة الفلبين، فبيتفاجئ ان فريزر بتهدده بالسلاح وبتطلب منه يديها الخريطة، فبيسألها هي ليه عاوزة تسرق الخريطة، فبتقول اي كلام ومش بتديله رد مقنع، فبيضطر ان هو يديها لها عشان ما تقتلوش، فبتنصحه ما يثقش في سولي عشان مخبي عليه حاجة عن اخو سام، فبيسألها نيت عن الحاجة دي ايه، فبتضربه فريزر على دماغه وبتسيبه فاقد الوعي وبتمشي. بعد شوية بيفوق نيت وبيلاقي سولي قدامه وبيقول له انه كان حاسس ان فريزر هتخونهم، فبيسأله نيت عن اخوه سام وبيقول له انه مش هيكمل بحث عن الكنز غير لما يعرف ايه اللي حصل لاخوه، فبيضطر سولي يقول له الحقيقة وهي ان باردوك قتلت سام، فبيتضايق نيت هنا جدا عشان سولي كذب عليه وبيقول له انه مش هيكمل الرحلة دي وبيسيبه وبيمشي. في الوقت ده بتروح باردوك لسانتياجو وبتقول له ان سولي هرب منها وما عرفتش تسرق منه المفاتيح، فبتيجي فريزر وبتقول له ان هي جابت المفاتيح وبنكتشف ان فريزر كانت بتشتغل مع سانتياجو. في الوقت ده بيكون نيت بيجهز شنطته عشان يرجع لنيويورك تاني، فبيجي سولي وبيحاول ان هو يقنعه انه لازم يكمل الرحلة عشان يجيب حق اخوه، فبيقتنع نيت بكلامه وبيقول له انه عرف مكان جزيرة الكنز. وفي الوقت ده بيكون سانتياجو بيحضر طيارته عشان يروح للجزيرة، وبيأمر واحد من رجالته ينقل عربيته في الطيارة، فبتيجي فريزر وبتديله الخريطة وبتقول له ان هي عرفت مكان جزيرة الكنز بالتحديد. في الوقت ده بيكون نيت وسولي مراقبين فريزر وبيقرروا انهم يستخبوا في طيارة سانتياجو عشان يروحوا معاهم الجزيرة، وبعد شوية بتبدأ الرحلة وبتكون الطيارة في طريقها لجزيرة الكنز، فبتتكلم سانتياجو مع فريزر ورجالته وبيقول لهم ان اجداده لقوا الكنز من 500 سنة، وان الكنز ده اكيد مش على الجزيرة نفسها، ولكن اكيد اجداده اخفوه في مكان سري عشان محدش يسرقه. وفجأة قبل ما يكمل كلامه بتيجي باردوك وبتقتله عشان تاخد الكنز لنفسها ومحدش يشاركها، وبتكتشف باردوك ان فريزر هربت، فبتأمر رجالتها انهم يدوروا عليها عشان تقتلها هي كمان. واثناء ما كانت بتدور على فريزر بيخرج نيت وسولي وبنكتشف انهم كانوا مستخبيين في عربيه سانتياجو طول الوقت، فبيروحوا للاوضه اللي كان فيها سانتياجو وبيلاقوه ميت على الارض، فبيفهموا ان باردوك هي اللي قتلته، فبياخد سولي الخريطه وبيقرروا انهم يدوروا على مظلات ويهربوا من الطياره قبل ما حد يشوفهم. واثناء ما كان نيت بيدور على مظله بيشوف باردوك وبيقرر ان هو يواجهها، وبيظهر نيت قدام باردوك وبيسالها اذا كانت هي اللي قتلت سام اخوه ولا لا، فبيضرب رجالتها عليه النار وبينط سولي من الطياره، وبتقع الصناديق اللي في الطياره وبيحاول نيت ان هو يهرب قبل ما يقع هو كمان، ولكن بتشبك رجليه في واحد من الصناديق وبيقع من الطياره وبيبدا مشهد البدايه. في الوقت ده بيجي رجاله باردوك وبيكونوا قبضوا على فريزر، فبتأمرهم باردوك انهم يقتلوها، ولكن فريزر بتضرب عليهم نار وبتركب العربيه بتاعت سانتياجو وبتشغلها عشان تنط من الطياره، فبتتفاجئ ان نيت قدامها وبتخبطه بدون قصد لحد ما بيقع من الطياره، فبيمسك نيت في العربيه وبتقول له فريزر يروح وراها، وبعدها بتنط من العربيه وبيروح نيت وراها لحد ما بيوصل لواحد من الصناديق، فبتطلب منه فريزر يرفع الباراشوت وبيقعوا في الميه، فبتعتذر له فريزر على اللي عملته معاه وبتقول له ان هي كانت خايفه يغدر بيها. ولما بيطلعوا من الميه بيلاقوا نفسهم في جزيره الفلبين، فبيحجزوا اوضه عشان يستريحوا فيها، وبالليل بيقعد نيت يشوف الصور بتاعت سام اخوه وبيقرا الرسائل اللي عليها املا ان هو يكتشف اي حاجه مكتوبه تدله على طريق الكنز، فبيدقق في رسائل اخوه وبيكتشف ان في رساله مكتوبه بالحبر السري، وطبعا الحبر السري بيظهر بالحراره، فبيكتشف نيت ان اخوه سام كاتب ان المفاتيح هي البوصله اللي هتوصلك للكنز، فبياخد المفاتيح
بتروح من شنطة فريزر وبيستخدمها في الخريطة، ولما بيحطهم في اتجاه واحد بيكتشف المكان السري اللي مخفي فيه الكنز. فبيقرر ان هو ما يقولش لفريزر على المكان اللي اكتشفه، وبيكتب احداثيات مكان غلط على ورقة عشان يعرف فريزر هتخونه مرة تانية ولا لا. تاني يوم بتصحى فريزر وبتشوف ورقة الإحداثيات وبتفهم إن نيت عرف مكان الكنز، فبتقرر إن هي تخونه مرة تانية وتروح للكنز وتاخده قبل ما هو يصحى. وبعد شوية بيصحى نيت وبيتأكد إن فريزر خانته، ولكن المرة دي هو اللي خدعها وخلاها تروح للمكان الغلط. فبيروح نيت للمكان اللي فيه الكنز، ولكن لسوء الحظ بتكون باردوك مراقباه وبتقرر تروح وراه. فبيدخل نيت لنفق على البحر وبيلاقي السفينة اللي فيها الكنز، وبيلاقي كمان سفينة للطاقم بتاع القبطان الكانو. فبيدخل سفينة الكنز وبيتفاجئ إن سولي كان بيراقبه من الأول من خلال التطبيق بتاع الموبايل، وبيلاقوا الكنز متخزن في براميل، ولكن للأسف بيكتشفوا إن باردوك كانت مراقباهم برضه. فبيستخبوا في السفينة وبيبدأوا يفكروا في خطة يسرقوا بيها الكنز. في الوقت ده بيدور عليهم رجالة باردوك، ولما بيتأكدوا إنهم مش موجودين بتيجي طيارة هليكوبتر وبترفع السفينة اللي فيها الكنز والسفينة بتاعة الطاقم. فبيحط سولي شوية الدهب في شنطته وبيخرج هو ونيت، فبيهجموا على رجالة باردوك، وبعدها بيطلع سولي للطيارة اللي شايل السفينة وبيضرب الطيارة اللي فيها وبيقود هو الطيارة، ولكن بتكون باردوك في سفينة الطاقم وبتشوف سولي فبدأوا رجالتها يهجموا عليه. ولما بيلاحظ نيت ان باردوك جاي عليهم بيضرب قنبلة مدفع من السفينة وبيفجر سفينة الطاقم اللي باردوك فيها، ولكن باردوك بتهرب من سفينة الطاقم وبتروح لنيت وبتحدف المرسى بتاعة السفينة اللي هم فيها، وما بيقدرش سولي ان هو يتحرك بالطيارة. فبتاع شنطة سولي اللي فيها الذهب، فبيشغل الطيار الآلي وبيحاول ان هو يجيبها. في الوقت ده بيتخانق نيت مع باردوك وبيضربها وبيحاول ان هو يطلع فوق السفينة عشان يوصل للطيارة قبل ما السفينة تتحطم. فبيلاقي سولي وبيحاول ياخد شنطة الذهب بتاعته، وبتكون باردوك وراه وعاوزة تقتله. فبيحدف سولي شنطة الذهب على باردوك وبيوقعها في البحر، وبينقذ نيت قبل ما يقع. ولما بتطلع باردوك من المية بتتفاجئ ان السفينة بتقع عليها وبتموت، وبيكون سولي متضايق لان كنز القبطان الكانو غرق في المية وما بقاش ليه اي اثر، ولكنه بيتفاجئ ان نيت بيديله شوية من الذهب وبيقول له انه كان محتفظ بيه في جيبه، وبيقرروا انهم يرجعوا لبلدهم تاني عشان يبداوا مغامرة جديدة. على الجانب الآخر بنكتشف إن سام أخو نيت لسه عايش، ولكنه مسجون في سجن وبيكتب رسائل لأخوه أملا في إن هو يخرج من السجن ويقابله، وده طبعا تمهيدا للجزء الثاني.